السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة على شكل وردة سهلة وبسيطة لعمل مفرش سرير أو مفرش للسفرة، أو كمان نكون منه شال مستطيل. وكل سنة وانتم طيبين، خصوصا داخل علينا عيد الأم، وكل سنة وأمي وكل الأمهات بخير وصحة وعافية وسعادة يا رب. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضل الله يستمر، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين وردتنا او زهرتنا النهارده سهله وبسيطه، بتتكون من لونين، لكن طبعا انت كل ورده او زهره ممكن تعمليها بلونين مختلفين، او تخلي اللون اللي هو مثلا السطر الاول يكون موحد ما بين كل الوحدات، وبقيه السطور تكون الوان مختلفه عن بعضها. يعني نقدر نستخدم بقايا الخيوط لتكوين منتج جميل جدا ومميز، سواء شال او مفرش سرير او مفرش للسفره، او كمان تكوني منها بلوزه او فستان او شنطه. يعني تقدري تستخدميها عده استخدامات. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك مع ابره رقم 3 75 ملم، بس دي تعادل او هي ما يعادل 3.5 ملم من الابر السيليكون او الالومنيوم. يعني بنستخدم خيط صوف متوسط سمك مع ابره رقم 3.5 ملم. هبتدي اسيب مسافه من الخيط، وعلى 2 من الاصابع هبتدي الف الخيط بالشكل ده واكون دائره سحريه، ارجع للخلف واجي تاني للامام. مش هجيب الخيط بقى جنب بعضه، لا هجيبه عكس بعض بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحيه التانية، تكون عندي حلقتين. بدخل تحت الحلقه الاولى وبسحب من تحتها الحلقه التانية، والف ايدي الناحيه التانية، وواحده واحده اخرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بتحافظي عليه عشان نقفل بيه الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالشله او البقره بتقدر ارفعه على ايدي عشان اشتغل. عمرك ما هتعرفي تشتغلي داخل الدائره السحريه قبل ما تقفليها. طيب بنقفلها ازاي يا رندا؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بسحب الخيط وبخرج منها بغرزه سلسله. السلسلة دي برتفع عليها كمان سلسلة، وهعتبر الاتنين لا شيء، يعني هعتبرهم مجرد سنادة تخليني اوصل لارتفاع يكون قريب من الغرزة اللي انا هبتدي اشتغل بيها، وهي غرزة العمود بلفة. وابتدي داخل الفراغ اكون 18 غرزة عمود بلفة. حاسة ان مركز الدائرة واسع شوية، شدي خيط البداية، ضيقي مركز او سنتر الدائرة شوية، ونبتدي نشتغل العمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. بدخل داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج منها، معايا 1 2 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، 1 2، اتبقوا 2. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، 1 2. بكون خلصت او فنشت العمود بلفة، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 18 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين كده 3. هكمل لغاية ما اوصل ل 18 غرزة عمود بلفة وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني كده، بقى معانا كام عمود؟ نبتدي نعد مع بعض. من ال 18 هنعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. فاضل لنا عمود، وهنبتدي نغير فيه اللون للون اللي احنا بنستخدمه لبقية الزهرة او الوردة بتاعتنا. بقى يكون معايا الابرة حلقة، بلف لفة، هدخل اسحب الخيط واخرج زي اي عمود، بسحب الخيط واخرج من حلقتين. بقالي حلقتين، هسيب بقى الخيط ده وهبتدي اسحب الحلقتين دول بالخيط الجديد. هنجيب الخيط وابتدي اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. طيب كده خلاص الدائرة السحرية انا مش محتاجة منها اي حاجة. هبتدي اشد خيط البداية، اقفل منتصف او مركز او سنتر الدائرة. كل الخيوط اللي مش هشتغل بيها، الخيط ده والخيط البداية والخيط اللي هو الابيض ده، هبتدي اسحبهم معايا في الخلف واشتغل عليهم السطر اللي جاي ايه كله. بظبطي بس الاول اهم حاجة طول الغرزة بتاعتك الاخير. بدخل تحت حرف الفي للغرزة الاولى، وبسحب معايا كمان على الابرة كل اطراف الخيوط، واسحب الخيط ومن تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي بيكون انكريز، تزايد على كل الغرز، يعني كل غرزة بشتغل فوقيها 2 عمود بلفة. برتفع بسم الله 1 2، واشغل فوق الفراغ الاول 2 عمود بلفة، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2، وارجع الفراغ اللي بعده كمان 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2، وهكذا في كل فراغ بشتغل 2 عمود بلفة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر فوق اول غرزة اشتغلناها بنقفل بغرزة منزلقة، وابتدي فوق نفس الفراغ هبتدي بقى اكون صدفات، يعني صدفة مكونة من عمود سلسلتين عمود
نرتفع 1 2 سلسلة، وزي ما قلنا مجرد سنادة يا بنات، مش بعتبرها حاجة من العدد. فأول فراغ ببتدي اشتغل عمود 1 2 سلسلة أو 3 سلسلة، يعني زي ما انتوا حابين، بس أنا اكتفيت ب2 سلسلة وشفتها ان هي ايه لما اشتغلت لقيتها كافية معايا. في نفس الفراغ تاني عمود بلفات كمان من تحت. من فوق مش هاخد اي سلاسل وهلف الخيط على الابرة مباشرة، بس من تحت هسيب 1 2، وفي فراغ رقم 3 بشغل عمود سلسلتين عمود، 1 عمود 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ 1 عمود، وهكذا بكرر بقى لغاية ما اوصل لنهاية السطر. الف الخيط على الابرة، اسيب 2 فراغ واشتغل عمود سلسلتين في نفس الفراغ هو عمود، بكمل لغاية نهاية السطر وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض ونشوف تشبيك الوحدات مع بعضها هيكون ازاي. وزي ما احنا شايفين بصوا ميكس بيكون حلو قوي قوي لو جمعتي مجموعة الوان ربيعية كده جميلة، وخصوصا ان احنا داخلين على موسم الربيع، وكل سنة يا رب وانتوا طيبين. في نهاية السطر بعد ما خلصت اخر عمود بلفة، احنا طبعا عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ، بسيب 1 2 وبروح خلاص بقى ان احنا كده كده شغالين في اول فراغ لاول عمود بلفة اشتغلته، واقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين، وما بشتغلش على الأعمدة نهائي، وما بشتغلش في الفراغ اللي ما بين كل عمودين وعمود، لا بشتغل فوق السلسلتين بس يا بنات. همشي بمنزلقة لغاية السلسلتين، بعد كده ارتفع سلسلتين، وقلنا زي ما احنا قلنا من البداية ان هما مجرد سنادة، واشتغل 4 عمود او 3، يعني ممكن تشتغلي من 3 ل4، 1 2 3 4 1 2 3 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ 4 عمود بلفة، 1 2 3 4، بلف الخيط على الإبرة، وبكده بكون كونت أول ورقة من الزهرة بتاعتي. بسيب العمود والعمود وفوق السلسلتين بس بشتغل تاني، بكرر 4 عمود 3 سلاسل 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. طيب تعالوا بقى لما بنكون اول وحده انا بشتغلها كده بالشكل دوت لغايه ما اوصل لنهايه السطر، بعد كده بقفل بمنزلقه في اول غرزه اشتغلتها. ده لو انا مش بشبك. طب انا هنا دلوقتي هبتدي اشبك في الوحدات المقابله ليه. كنت برتفع 3 سلاسل، لا هرتفع سلسله واحده بس وخيطك لفوق زي ما انتي، وهتجيبي الوحده التانية المقابله ليكي ترفعيها، وشها هيكون الناحيه التانية وظهرها هو اللي هيكون ليكي انتي. بنزل من تحت الثلاث سلاسل، انا كده معايا الحلقه على الابره اللي انا بعد ما خلصت ارتفعت السلسله، بنزل بقى من تحت السلاسل الثلاثه وخيطي لفوق، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين على الابره بسحب الخيط واخرج منهم. بكده بكون اشتغلت غرزه حشو وادتني من فوق فراغ السلسله رقم 2، وبشتغل كمان سلسله. يبقى دي بالنسبه لي كده الثلاث سلاسل اشتغلناهم، بس واحده منهم كانت عباره عن غرزه الحشو اللي شبكنا بيها. هرجع تاني اشتغل 4 عمود بلفه في نفس الفراغ، 1 2 3 4، وارجع اكرر، اروح بقى اسيب العمودين واروح للسلسلتين 4 عمود، 1 2 3 4 سلسلة واحدة بس. هروح للسلاسل، ما هنا شبكت هنا، هروح للفراغ اللي بعده في السلاسل التلاتة اللي من تحت اهو، هسحب الخيط واخرج، معايا الابره حلقتين، بسحب الخيط واخرج من الحلقتين وارتفع كمان سلسلة، هلف الخيط على الابره وبدخل تاني في نفس الفراغ، اكون كمان 4 عمود بلفه، 1 2 3 4، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. طيب يا رندا، في بنات كتير وبيجيلي السؤال ده كتير جدا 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 جدا، وطبعا كل اسئلتكم انا بحبها جدا وببقى مبسوطة قوي قوي لما بجاوب على سؤال منهم. ايه ممكن يا رندا ان احنا
نشتغل الوحدات كلها ونخيطها بالخيط والإبرة بعد ما اخلصها كلها، ولا لازم ان انا اشبكها بالطريقة دي؟ لا عادي، ممكن تخلصي كل وحداتك وتشبكيها بالخيط والإبرة. صحيح انا بفضل الطريقة دي، ان هي بتكون سهلة. انا يعني وانا بشغل السطر الاخير بشبك في الوحدة المقابلة ليا، ومش بكون مضطرة ان انا بعد ما اخلص شغلي كله امسك الخيط والإبرة واشبك في الوحدات المقابلة ليها. لكن ده طبعا دي ترجع لحريتك، هي صحيح دي الطريقة الاساسية او الصح للشغل، لكن الطريقة التانية برضك صح ومش هتغير من شكل الشغل في حاجة. الطريقة السهلة عليك، انا بحب دايما ان احنا نسهل على بعض، ربنا يسهل علينا يا رب وما يصعبش علينا اي امر. سهلي على روحك واشتغلي زي ما انت حابة، وبنشبك بالطريقة دي او بالطريقة دي الاتنين واحد. بكمل بنفس الطريقة لغاية نهاية السطر، ودي بتكون فكرتي النهاردة او فيديو النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.